السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل ده وجيهان أنصاري. كنا بنسأل سؤال وبنجاوب عنه الحلقة القادمة، ولكن الحلقة دي استثناء لأن هعمل شيء مختلف، فهسيب المفارش أسئلتها في الحلقة اللي جاية، وأنا هجاوب على السؤال الحلقة النهاردة في آخر الفيديو. السؤال بيقول أين كانت أول هجرة للصحابة في الإسلام؟ يعني إلى أين هاجر الصحابة أول هجرة في الإسلام؟ تمام. إيه المكان اللي هاجر فيه الصحابة أول هجرة في الإسلام؟ وهنبدأ الشال بتاع النهاردة بعدد غرز وعدد سلاسل 71 غرزة سلسلة. وهنبدأ مع بعض. أنا الإبرة بتاعتي رقم 3 والخيط متوسط السمك، بس كمان ممكن تقدر تعملي الإبرة رقم 4. ونخلي بالنا اللي عايزين نصغر شوية يبقى هنصغر حضرتك في رفع الخيط وسمكه، بس مش هينفع تعملي أي حاجة في عدد السلاسل، علشان عدد السلاسل بالغرزة اللي احنا هنعملها. فالتكرار في 71، يعني الرسمة في 71 غرزة. تمام. ممكن تعملي خيط رفيع هيديكي غرز أقل: 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 كده 11 غرزة. هعمل 60 غرزة وهرجع لكم تاني. 71 غرزة السلسلة عملوا 32 سنتيمتر. وهنيجي نكمل ونعد 10: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. باخد الخيط وادخل في رقم 10 الغرزة 10 واعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود بلفة. طبعا واخدين بالنا ان المسافة طويلة وتنفع لشال خريفي حلو قوي. مشيت 5 سلاسل: 1 2 3 4 5، وبعدين 1 2 3 4 5 6. في ال7 هنا عملت عمود بلفة وضرعت 1 2 3 4 5، وعديت 1 2 3 4 5 6. في ال7 هنا عملت عمود بلفة، عمود بلفة تاني، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس المكان. وبعدين 1 2 3 سلاسل وخدت الخيط وعديت 1 2 3 4 5، ودخلت في ال5 هنا وعملت عمود بلفة جنبه عمود بلفة تاني، 2 3 4 5 6 7 8 9. وعملته 9 عمود بلفة زي ما انتم شايفين كده البداية اهي. عملت بعد كده سلسلة، وفي السلسلة اللي وراهم عملت عمود بلفة. عملت وراها بالظبط كده سلسلة وعمود، وكملت وعملت 9 عمود جنب بعض. تمام. 4 5 6 7 8
وبعدين 1 2 3 سلاسل، باخد الخيط وبعد 1 2 3 4 والخمسة هنا، بدخل اعمل عمود، 2 عمود، 2 سلسلة في نفس المكان، 2 عمود بلفة. ادي الخطوة بتاعتي. تمام، خلي بالنا من ايه السلسلة اللي موجودة ديت. وزي ما عملت قلتلكوا هنا بعمل الناحية التانية، بطلع 1 2 3 4 5 وبعد 1 2 3 4 5 6 وفي السبعة هنا بعمل عمود بلفة. تمام، بعدين 1 2 3 4 5 بعد هنا 1 2 3 4 5 6 7 هنا بعمل عمود، 2 عمود، بعدين 2 سلسلة بنفس المكان، 2 عمود، باخد 1 2 باجي هنا عندك انتي هنا 1 2 3 باجي هنا بعمل عمود بلفة. وعندك اختيار بتعملي ده، ولما تعملي الجزء دوت من الغرزة. تمام، اهي عندك الشكل بتاعي، بس هعمل واحدة غرزة، 1 2 3 4 5. عندك تعملي الغرزة بالشكل ده على 2، ولو عملتها كده انا جربته لقيته بيعوج معاكي ويدخل لجوه كده. تمام، انت تعملي كده اهو، عمود بلفة واحد بس. هتعملي ايه؟ هتعملي غرزة 2 على 2 كده. تمام كده هيديكي خط مستقيم، مش هيعوج معاكي ومش هيدخل لجوه. تمام، بطلع 1 2 3 4 5 وباخد الخيط وبدخل في الغرزة هنا، بعمل الغرزة بتاعتي 2 عمود، و2 سلسلة، وبدخل في نفس المكان بعمل 2 عمود. تمام، وبعدين بدخل 2 سلسلة، وعندي هنا السلاسل بتوعي هنا بعمل في الجزء دوت 3 عمود، 1 2 3، وبعدين بدخل هنا بعمل عمود بلفة، وبعدين بدخل الناحية دي وبعمل 3 تاني، اللي هو ال5 التانيين بعمل عليهم 3. بعمل كده 7 عمود بلفة، 2 سلسلة، وبدخل على الغرزة بتاعتي هنا دي ثابتة، الغرزة دي ثابتة. تمام، 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة عادي. تمام، باجي هنا بدخل بعمل 3 سلسلة، 1 2 3، وباجي هنا على ال9 دي بنقص هنا وبسيب غرزة وبعمل غرزة تانية، بعمل 1 2 3 4 5 6 عمود، 7 عمود بلفة. بسيب الغرزة هنا ما بعملهاش، والغرزة الأولانية هنا ما بعملهاش، بعمل 2 سلسلة، وباجي هنا في الفراغ وبعمل 1 2 3 عمود. بإمكانك تبدأي بعمود واحد وتكملي الغرزة عادي، وتبدأي بس بعد العمود هنا تعملي السطر الجاي 3 وهكذا، لكن أنا عملته 3 في 1 2 تاني، وببدأ أعمل الناحية التانية، أسيب غرزة وأدخل في الغرزة التانية. تمام، 2 3 4 5 6 7 اهي بالشكل ده الغرزة بتاعتي. هي دي الرسمة بتاعت الدور التاني. كده انا عملت الرسمة، وهكرر الجزء اللي عملته هنا هعمله الناحية التانية كمان عشان تعرفوا هعمله معاكم. تمام، بعمل 3 سلاسل، 1 2 3، وباجي هنا بشتغل 2 عمود،
2 سلسلة، 2 عمود، وباجي زي ما عملت هنا اهي 2 سلسلة، وبشتغل هنا 7 عمود بلفة، 2 3 4 5 6 7 اهي، وبعدين 2 سلسلة، بعمل هنا 2 عمود، 2 سلسلة و2 عمود في نفس المكان. دي الخطوة التانية والسطر بتاعي. باجي السطر اللي وراه بعمل 2 سلسلة، وباجي في السلسلة التالتة 1 2 3 هنا، وبعمل عمود بلفة، بعدين 1 2 3 4 5 بلف الخيط، وباجي هنا بشتغل 2 عمود و2 سلسلة و2 عمود في نفس المكان. تمام. دي البداية دي بتبقى واقفة معايا وثابتة معايا. باجي بدخل على السلاسل وبعمل هنا 2 عمود، وبكمل من العواميد دي 3 يبقوا 5 كده، 3 4 5. بعدين بعمل سلسلة وبسيب عمود، وبعمل في العمود التاني 1 2 3 4 5، وبعدين بدخل على الغرزة بتاعتي اللي هنا وبعمل 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود، بعدين 1 2 3 باخد الخيط وبسيب انا 2 عمود، يعني هعمل 5 هما 9، هسيب عمود واعمل هنا عمود 1 2 3 4 5. هسيب عمود في الاول وعمود في الاخر، وبعدين هعمل 3 سلاسل 1 2 3، واجي في الغرزة الاولانية من العمود بعمل 3 عمود بلفة 2 3، وبعدين سلسلة، وفي العمود الاخراني بعمل 3 1 2 3. تمام. بعمل 3 سلاسل، وباجي هنا بسيب عمود واعمل عمود، هعمل 5 1 2 3 4 5، وبعيد اللي عملته في الغرزة. بعد كده بكرر كل اللي عملته هنا اهو، بكرره تاني الناحية التانية. تمام. هو الخطوات بتاعتي هعملها وارجع لكم تاني. كملت السطر وطرحت الدور التاني، وبعدين عملت 2 سلسلة، وجيت هنا دخلت على سبت 1 2، وجيت هنا هعمل 3 عمود بلفة 1 2 3، وهحط في سلسلة واحدة يبقى 4 5 6 7، وبعدين عملت 2 سلسلة
ودخلت هنا عملت الغرزة بتاعتي 2 عمود صدفة، 2 سلسلة، 2 عمود. تمام. وبعدين هطلع 3 سلاسل، 3 بالشكل ده، وهاجي هعمل في الجزء ده 3 عمود بلفة. هعمل اسيب واحد واعمل في التاني، 1 2 3، وبعدين هاخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهاجي على ال3 عواميد دول ادخل في اول عمود اعمل عمود وازود كمان عمود في نفس المكان، وبعدين هدخل في العمود التاني واعمل عمود في النص زي ما انتوا شفتوا كده، والعمود التالت بعمل فيه 2 عمود، وبعدين 1 2، وبعدين بدخل في اول عمود الناحية التانية بعمل 2 عمود، وبعدين بعمل عمود فوق العمود اللي في النص، بعمل 2 عمود بالشكل ده في الاخر. تمام. باجي هنا انا بكرر نفس اللي عملته الناحية التانية. تمام. باجي بعمل هنا 3 زي ما عملت هنا 3، بطلع 3 سلاسل، 1 2 3، وباجي هنا بطلع بشتغل في ال3 اللي في النص. تمام. بسيب عمود وادخل في ال3 عواميد دول، في كل عمود عمود. تمام اهي زي دي بالظبط، وبعدين بعمل 3 سلاسل تاني، وباجي اشتغل في الغرزة دي 2 عمود، 2 سلاسل، 2 عمود. تمام اهي، وبعدين 2 سلسلة، وبدخل اسيب 2، وبدخل اشتغل ال3 عمود من جوه كده، 2 3 4 5 6 7 عمود بلفة، بعدين 2 سلسلة، وباجي في الاخر بعمل الخطوة بتاعت غرزة الصدفة، 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود في نفس المكان، وبعدين باخد 2 سلسلة وبدخل في الغرزة التالتة، 1 2 3 بالشكل ده، بدخل اعمل عمود بلفة، وبطلع الغرزة الثابتة 2 3 4 5، وبشتغل الغرزة هنا 1 2 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود في نفس المكان. هنشوف مع بعض الشكل اللي انا عملته والرسمة بتاعتي بتاعت ايه الشال النهاردة. تمام. ادي الرسمة بتاعتنا لغاية دلوقتي. هنيجي دلوقتي الدور اللي بعديه بنظبط الدور اللي جاي علشان نعمل بداية الغرزة اللي هي بتبقى العمود. تمام. يعني دي بداية تكرار السطر اللي جاي هيبقى تكرار الغرزة الأولانية بالشكل ده. يعني كده الغرزة كملت، وانا هعيد تاني الغرز بتاعتي بالشكل ده من اول هنا هعيدها. تمام. هكمل معاكم المفرش بتاع الشال بتاعي بالطريقة دي. هبدأ بعد كده السطر اللي وراه، واللي هو زي ما قلنا بداية خطوة جديدة وتكرار 1 2 3 4 5، وباجي هنا بعد 1 2 3، وفي الرابع هنا بعمل عمود بلفة، وبعدين 1 2 3 4 5، وباجي هنا وبعمل الخطوة بتاعتي عمود، 2 عمود، و2 سلسلة، 2 عمود في نفس المكان، بعدين 1 2 3، وباجي هنا على ال3 دول بعمل هنا عمود. تمام. وبعدين 1 2 3، وبدخل هنا بعمل عمود بلفة، وفي نفس المكان بعمل عمود تاني بلفة. تمام. بعدين بدخل في الغرزة اللي وراها بعمل عمود، الغرزة اللي وراها كمان بعمل عمود،
والعمود اللي ورا كمان بشتغله عمود، واخر عمود هنا بشتغل فيه 2 عمود بلفة. اهي الرسمة بتاعتي، شايفين منتهى الجمال. بعدين بطلع بالسلاسل 1 2 3، وبدخل هنا وبكرر نفس اللي عملته في الناحية التانية، بعمل 2 عمود في اول عمود، وبعدين بدخل على العواميد اللي في النص 1 2 3 بشتغلهم، وبعدين اخر عمود بشتغل فيه 2 عمود، وبعدين 1 2 3 سلاسل، وبشتغل في العمود اللي في النص هنا عمود اهي، بعدين 3 سلاسل، وبشتغل غرزة الصدفة 1 2 2 سلسلة و2 عمود. تمام. باجي هنا بشتغل زي ما عملت هنا بالظبط 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وباجي هنا 1 2 3، وفي الرابع هنا بعمل عمود بلفة 1 2 3 4 5، وباجي هنا بشتغل 1 2 و2 سلسلة و2 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة، وفي السلسلة التالتة هنا 1 2 و3 بس من ورا بعمل عمود بلفة، وبعدين 1 2 3 4 5 بلف الشغل وبشتغل هنا عمود 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، وبعدين باخد 2 سلسلة وبدخل في الجزء ده وبعمل 3 عمود 2 3، وبعدين بدخل هنا بعمل الرابع، وبعدين بدخل هنا بعمل 3 عمود بلفة. وده طبعا نفس اللي انا عملته في بداية الشغل اللي انا الاولاني عملت كده اهو، بداية الشغل الاولاني بالشكل ده. فكررت الغرزة اهي فوق نفس التكرار، وانا بكرر الايه الغرزة بتاعتي بالشكل ده اهو. تمام. بعدين 2 سلسلة، وباجي اشتغل الغرزة بتاعتي 2 عمود و2 سلسلة و2 عمود بلفة. تمام. بعدين 1 سلسلة 2 3، وباجي هنا فوق الغرز بتاعتي اعدي ده وبشتغل هنا 9 عمود بلفة في الغرزة هنا، فبشتغل في اول عمود 2 عمود، وبكمل ال7 عواميد كده 2 3 4 5 6 7 8، وبشتغل في نفس المكان يبقى 9، وبعدين بعمل سلسلة وبعمل هنا عمود في النص، وبعدين سلسلة، وبكرر 9 عمود. اول عمود بعمل فيه 2 عمود، وبعدين في كل غرزة بعمل عمود بلفة. بالشكل ده بعمل هنا 2 عمود في نفس المكان عمود تاني، وبعدين 1 2 3 سلاسل زي ما عملت هنا، وشلت العمود دوت سبته، بعمل هنا واشتغل الجزء بتاعي 2 عمود و2 سلسلة و2 عمود. تمام بالشكل ده اهي. بعدين بدخل 2 سلسلة وبطلع هنا بشتغل 3 عمود بلفة، وبعمل هنا الرابعة
وبعدين 3 هنا. تمام، بالشكل ده. تمام، اهي الرسمة بتاعتي اهي. 2 سلسلة ودخلت هنا عملت الوحدة بتاعتي 2 و2 سلسلة، وهي في نفس المكان 2 عمود بلفة. تمام، بعدين 2 سلسلة وبشتغل في السلسلة التالتة عمود بلفة، وبعدين بطلع 1 2 3 4 5 وبلف الشغل وبدخل هنا وبشتغل عمود 2 عمود و2 سلسلة و2 عمود، وبعدين بشتغل هنا عمود 2 عمود، بكرر طبعا الشغل، وبعدين كده بعمل 3 4 5 وبعدين سلسلة اهي زي الخطوة اللي هي ديت، بسيب غرزة وبدخل في الغرزة التانية وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود، وبدخل هنا بعمل 2 عمود. تمام، وبدخل اعمل الغرزة بتاعتي 1 2 وبعدين 2 سلسلة 2 عمود. بعد كده هعمل 3 سلسلة، وهنيجي هنا هنقص زي ما عملنا هنا 7 اهي، 7 و3 هنا اهي، بنقص هنا نعمل 3 سلسلة. بصوا اهي 3 سلسلة وبعدين 1 2 3 وبعدين بنسيب خطوة بنعمل 7 عواميد 2 3 4 5 6 7 اهي نفس الخطوة اللي عملناها هنا، وبعدين بنعمل 2 سلسلة وبعمل في العمود اللي في النص هنا 3 عمود بلفة 2 3 وبعدين بعمل 2 سلسلة وبنقص هنا من العمود اللي انا زودته 1 يمين و1 شمال، فبعمل 7 عمود بلفة 3 4 5 6 7. طبعا انا بكرر الشغل اللي انا عملته الناحية دي بكرره الناحية التانية، وبطلع وبكرر الغرزة بتاعتي اكتر من مرة بالطول اللي انت عايزاه. وطبعا العرض ده ثابت ما بيتغيرش، انت ممكن تنقصي سمك الخيط عشان تقدري تعمليه اقل شوية. وزي ما قلنا المسافة دي عبارة عن 32 سنتي، هطلع بالغرزة بتاعتي مسافة اللي انا عايزاها بحيث تبقى مناسبة. وبعدين هوريكم الشكل اللي انا عملته والطول المناسب، وكمان وزن الخيط وكميته يعني، والطول والعرض للقطعة بتاعتي بتاعت الشال. هشوفكم باذن الله بعد ما اكمل واطلع مسافة معقولة عشان اوريكم الشكل النهائي. كده انا خلصت المفرش بتاعي، ده مفرش تعمليه بلوزة. تمام، كمان شال هيبقى حلو قوي. شايفين جماله؟ منتهى الجمال. شكله حلو قوي، غرزة سهلة وتكرارها سهلة قوي زي ما احنا شفنا اهي. ورق شجر كده لذيذ وسهل وطريقته سهلة قوي، وبتزايد تناقص سهل جدا. الغرزة يمين وشمال حلوة قوي. طريقتها قلناها بالتفصيل وعملناها مع بعض في منتهى السهولة. طبعا انا عملته بخيط اليزا كوتون جولد. تمام، هوريكم بس حاجة صغيرة عملتها على الاطراف باذن الله هوريها لكم، بحيث بيبقى الخط مش معوج. ساعات بيقلب معاكي زي كده، يقلب بالشكل ده لجوه،
وانا عملت طريقه بحيث ما يبقاش ما يتقلبش. انا طبعا هنا كوياه، يعني عاملاه كده شويه بخار فبكوي. بس هوريكم حته دي، بصوا هنا، وبصوا الجزء ده مش مكوي قوي، بصوا مال كده، مايل كده. انا هقول لكم ازاي تعملوه خط مستقيم بالشكل ده. هنقول بس وزن الخيط 123 جرام خيط ايزي كوتون جولد. وسمك الخيط زي ما شفنا في بداية الفيديو، استخدمت ابرة رقم 3 وممكن تستخدمي ابرة رقم 4. ادي سمك الخيط اهو بالنسبة لايدي. بالنسبة للخيط انا عملته بقول لكم استخدمت ابرة رقم 3 وممكن تستخدمي ابرة رقم 4، هيبقى واسع شوية عن كده، يعني مسافات هتبقى واسعة شوية. و هيبقى هيدي مقاس طبعا مش هو المقاس بتاعنا، يمكن يكون الفرق هيبقى بسيط بس هيبقى طبعا في فرق. طول بتاع القطعة دي احنا قلنا 123 جرام من الخيط اليزا كوتون جولد اللون الكافيه، وطوله حوالي 73 سنتيمتر. العرض بتاعه 32 سنتي. تمام، يبقى الشلة وربع كده عملت 70 سنتي طول، او 72 سنتي طول و32 سنتي عرض بنفس الغرزة دي. وإليزا كوتون جولد متوسط سمك إبرة رقم 3 وممكن إبرة رقم 4 يمشي معاها، الخيط مناسب للاتنين. أنا كده وريت لكم الجزء بتاع إيه، بتاع الخيط ووزنه كده. فهنيجي دلوقتي مع بعض هنعرف ازاي اخلي الجزء بتاع طرف الخيط مستقيم مش معوج. بس هفك الجزء الاخراني من الخيط. ناعمة الخيط إليزا كوتون جولد، ناعم وطري للشغل. هاجي في الاخر بس هي الغرزة الاخرانية. تمام، لما انا كويت شوية اتفرد معايا الخط المستقيم، شوية كان طلع مفروض، لكن وانا بشتغل هوريكم اخر الشغل بتبقى عملتها ازاي. المفروض انا وانا بدخل بعمل 2 سلسلة وباجي هنا على الغرزة وبعمل عمود بلفة عادي، يعني بعمل عمود بلفة بالشكل ده عادي. الغرزة بالشكل ده بتبقى معايا تيجي ترجع كده وتلف معاكي. تمام، وطبعا دي اخر الشغل بتاعنا. بس هنيجي كده بس نشوف كده، ودي اخر الشغل بتاعنا. فبلاقي وانا بشتغل ان الخيط عمل كده تانى كده معاكي. تمام، دخل لجوه كده وتانى. ايه اللي خلاه يفرد معايا؟ تمام، هقول لكم دلوقتي عملتها ازاي. اخر الخيط خدت الخيط بدخل بالتالت سلسلة من قدام او باخدها من ورا عادي، مش دي اللي هيفرق معايا. اللي هيفرق معايا ان انا لما خدت الغرزة خدتها بالشكل ده وطلعت، بس طلعت على 3 مرات، يعني خدت اول غرزة بالشكل ده وفلتها، وبعدين خدت الاتنين دول وبعدين خدت كده. تمام، لما عملتها بالشكل ده الخيط معوجش معايا وتانى كده، بقت خط مستقيم من غير اعوجاج، من غير ما لفت معاكي جوه بعضيها. تمام، انا عملت الجزء الاولاني هنا بالطريقه دي، وعملت الجزء هنا بالطريقه التانية علشان اقول لكم الفرق. تمام، عشان اوريكم الفرق واضح مش هيبقى واضح، بس انا ايه هو مبقاش فرق كبير، بس انا عملت كل دوت عامله بنفس الطريقه دي. تمام، بس بتكون واضحه، غرزه واضحه في الاول بتبقى ممكن. بصوا المكوه هي اللي فرداها، بصوا عم اهي، بصوا هنا على 2 هنا على 3، بس بوريكم فرق الغرزه بسيط لكن فرق معايا وانا بشتغله، عمل خط مستقيم. تمام، بحيث ان انت مش محتاجه حتى تكوي الجزء اللي هو الايه الحرف من الشغل بتاعك وانت بتشتغلي، مش محتاجه ان انت تكويها او يعني تعرضيها للمكوه. بس انا طبعا علشان الغرزه تبان معايا حاولت اكويها عشان تبقى مفروضه من كل الاطراف وتبان معاكي وانت ايه وانت بتتفرجي معايا على الايه على الشغل بتاعنا. تمام، ادي الشغل منتهى الجمال والشياكه. الغرزه حلوه قوي وطريقتها سهله جدا، اللي بتشوفها ممكن تشوفيها لاول مره تبقى صعبه، لكن لما تحاولي وتعمليها
طلعت سهلة جدا وبسيطة خالص واتعملت معاكي بسرعة. كمان الإبرة بتساعد في الشغل لما تكون إبرة مقاسها أكبر، هي بتساعدك أكتر. إن شاء الله نكون استفدنا مع بعض وعرفنا طريقة الغرزة، وكمان الخيط المستخدم قد إيه ووزنه قد إيه، طوله العرض قد إيه، عشان تقدري تستفيدي بالمعلومة كاملة معانا. وضحنا كل ال يعني كل المعلومات اللي بتلزمك عشان تعملي شال بالشكل ده، وتقدري تقدري السعر وكمية الخيط اللي انت محتاجاها قبل ما تشتريه او قبل ما تعملي الشال بتاعك او البلوزة. طبعا احنا عارفين ان ده مقاسه 30 سنتي او 32 سنتي، يعني ممكن يبقى عرض بلوزة حلوة قوي، فانت ممكن تستخدميها بالشكل ده وتيجي في الاخر ما تيجي تعملي البلوزة. بصوا هنا عاملة ازاي، شايفة؟ يعني انت مش محتاجة حتى تعملي حردات، تعمليها بالشكل ده. وتعملي كمان الكم هيتعمل بالنص كده، ممكن تستخدميه بالشكل ده. تمام، بتبقى طبعا مستطيل، ما بيبقاش فيه حردات، ما تعملهاش حردات، بيبقى معاكي عايزة تزودي. طب افرضي انت محتاجة مثلا 5 سنتي زيادة، بتقيسي 5 سنتي زي كده مثلا وتعملي الغرزة دي. ممكن تكرريها الناحية دي، او ممكن تكرري الغرزة دي بتلات 4 5 سنتي كده وتكرري الغرزة دي مرة تانية، يعني تعمليها يمين وشمال مرة زي دي تاني، بحيث ان انت تعملي مثلا الجناب بتاعت البلوزة. لو حابة تزودي سنتي 2 سنتي بتزودي واحدة من دي هنا وواحدة من دي هنا، غرزة الصدفة. تمام، يعني موضوع سهل جدا. لو حابة اكتر من كده ممكن تعملي الغرزة من هنا لهنا، تعملي مثلا 10 سنتي او حاجة، بتكرريها الناحية التانية كمان، بتشبك معاكي الغرزتين مع بعض بنفس الغرزة دي. يعني الجزء دوت من هنا لهنا ممكن تكرريه، تحسبي عدد السلاسل وتعملي زيادة من ناحية والناحية التانية كمان، بحيث تبقى المسافة معاكي من ناحيتين المقاس اللي انت عايزاه بالظبط، سواء عملتيه مفرش سواء عملتيه بلوزة وزودتي مسافات يمين او شمال، هتبقى الموضوع سهل جدا بسيط مفيهوش اي حاجه. وانت كده كده بتشتغلي، اللي بيسهل الموضوع ان احنا بنشتغل على السلاسل، يعني الرسمه بتبدا على السلاسل، فانت ممكن تعملي عدد سلاسل زي ما انت عايزه، بحيث ان انت تشتغلي الغرزه تكرري الغرز هنا زياده وهنا زيادة زي ما انت عايزة. يعني الموضوع متاح بمنتهى السهولة معاكي. لو حبيتي تزودي يمين او شمال سلاسل زيادة والغرزة والرسمة اللي انت عايزاها، المهم عندك ان انت ما تيجي تشتغلي تقيسي بالسنتيمتر المسافة اللي انت عايزاها وتشتغلي عليها الرسمة، والرسمة بتكون ثابتة بعدد الغرز نقولناهم على مع بعض. ولو حابة تعملي غرز زيادة يمين أو شمال بتزودي عدد السلاسل فقط وتبدأي ترسمي. عايزة تعملي 2 من دول من الناحية دي عشان تبقى زيادة بالنسبة لك وللبلوزة أو حاجة، فبتعملي الرسمة مرتين وتكرريها. عايزة تعملي الرسمة على بعضها الجزء ده تعمليها، عايزة تعملي الرسمة دي مرتين بتعمليها. المهم ان انت دلوقتي فهمتي الحوار بتاعنا عامل ازاي، ونهاية كل غرزة بتبقى موجودة هنا. يعني هنا دي غرزة، ومن هنا غرزة، ومن هنا لهنا غرزة. لو حبيتي تكرري بتاخدي الغرزة كده على بعضيها وتبدأي مثلا عايزة تكرريها تاني بتعمليها هنا، بس طبعا الخط دوت بيبقى ثابت، وبتعملي الرسمة دي هنا وبتكملي تاني. لو حابة تزودي الرسمة دي أو دي أو دي براحتك جدا. الموضوع سهل بسيط، ممكن تكرريها بمنتهى البساطة وسهولة. شكرا جدا لكل اللي موجود معايا على القناة وكل المستمعين معايا للفيديو النهاردة، بشكركم جدا وسعيدة بيكم، وإن شاء الله أقدر بإذن الله أكون بسعدكم دايما وكل جديد معانا. شكرا وإلى اللقاء، ومع تحياتي جيهان أنصاري.